ماذا أفعل؟ أنا أعمل عمرة لأختي وأعمل الحج لأخي. إذا كنت عملت عمرة لأختك أيا كان، هل أنت أولا تريد بارك الله فيكم ألا يحج أحد بغير تصريح؟ لأن هذه خلاف أمر الدولة، ولا يجوز لك أن تحتال الدولة، ولأن مصلحة الناس، عامة الناس مصلحتهم مقدمة على مصلحتك ومصلحتي الشخصية. ولذلك إذا كنت تعمل بتصريح وقد عملت العمرة لأختك في أشهر الحج، يعني ذي القعدة، شوال ذي القعدة، وعملت الحج لأخيك، وقد تكون قد اعتمرت وحججت من قبل شرط، ولا بد أن يعني أول تكون، فيكون حجك تمتع على كل حال. يجب عليك الهدي، لأنه كما قال كما المعتمر إذا كان أي نية، إذا بأي نية إذا اعتمر في أشهر الحج وحج بنية آخر، فهو قد جمع بين الحج والعمرة، وعليه الفدية، هدي ليس الفدية.